سلام بنوتات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحتكم لاباس؟ وليداتكم لاباس؟ اليوم البنات واحد الدورة شرفيه في ميركادونا. اللي ما متشاركاش البنات معايا في القناة تشارك معايا في القناة، الله يحفظكم الله يخلي لكم وليداتكم يا ربي، والله يسهل عليكم. ما تنساونيش من التعاليق. المهم البنات غادي نبداو بالجهة ديال العكوره. ها انتم شوفوا البنات الميركادونا، انا ملي يعني كانوا حطوا هاد العكوره هادي وكنت كناخذ غير هادو حقيقة. شوفوا هادو ماطيس كيبقاو مده طويلة، وحتى الالوان اللي فيهم زوينين. بالنسبة لي انا صراحة كناخذ الرقم 107، كناخذ الرقم 101، وكناخذ الرقم 116، يعني كل وحده وشنو الالوان اللي كيعجبوها. انا صراحة هادو هما الالوان اللي كناخذ البنات، هادو هما الالوانات اللي كناخذ. الثمن ديالهم البنات دايرين 4.50 اورو. كاينين هادو حتى هما زوينين البنات، هما دايرين 3 اورو. هادو اللي لتحت دايرين 3 اورو، حتى هما صراحة زوينين. بالنسبة للبنات اللي يعني اللي كنهضروا على ال mat، اللي يعني العكر اللي كيكون ماطي وكيبقى في الشنايف، كاينين هادو حتى هما زوينين. هادو راه كلكم غادي تكونوا مجربينهم وراه فيهم الالوان وفيهم حتى الا بغيتوا باش تقيسوا. انا دابا غير حيت راني هازه التليفون كنصور بيد وداكشي، وانا البنات غير سمحوا لي علاش، لحقاش راه ما كنقدرش البنات ما كنعرفش نمونطي الفيديو، يعني نصاوب لكم هكا الفيديو وعاد نديه للدار ونمونطيه وداكشي، راه ما كنعرفش الحقيقة. غير سمحوا لي والله ما عرفتش، عاد راني كنتعلم وداكشي علاش غير سمحوا لي كنصور لكم هاد التصوير ماشي حتى لتما صراحة، غير سمحوا لي. هذاك الشيء علاش يعني كنعرف كندخل وكنصور الفيديو نيشان بالصوت والصورة اللي بغى يشوف خليه يشوف. المهم كاينين هادو البنات حتى هما والله الا زوينين بزاف. هادو انا صراحة هادو كيحمقوني زوينين، هادو عندي معتمدين، الثمن ديالهم غالي ولكن واعرين البنات. هادو واعرين، هادو صراحة واعرين. هادو ديال مايبيلين، هادو البنات الا خديتوهم ما غاديش تندموا عليهم وغادي يوليو عندكم معتمدين. الالوان ديالهم فنين وزوينين، دايرين 8.95 اورو. انا ملي شريتهم يعني هما كيبقاو بزاف، ولكن غير هي هادو اللي كنقول لكم ديال ماطي راه كيشبهوا لهم فوتوكوبي، ولكن هادو احسن منهم. غير هي كل واحد وكيدي على قد جيبو، كل واحد وكيدي على قد جيبو، تفهمنا. وكاين les gloss، كاينين البنات les gloss، كاينين هادو كلهم زوينين. هذا كيخلي واحد ال brillant البنات رائع، هذا كيخلي واحد ال brillant في الشنايف رائع. هذا خذوه على ضمانتي البنات، كيخلي واحد ال brillant خطير خطير في الشنايف. هادو كلهم ماشي ماطئ، هادو اللي الفوق راه ماشي ماطئ، هادو كيتحايدوا، يعني الا غير مسحتي فمك ولا شي حاجة صافي راه كيتحايد. بالنسبة للبنات الجديد اللي جابوه، ما جابوش في الميركادونا صراحة شي جديد. هادو اللي كاينين ديال الالوان اللي فوق العينين راهم كاين هادو ديال الصومبرات ديال العينين، كاينين هاد الالوان هادو، وكاين هاد اللوينات هادو. يعني الا بغيتي تاخدي خاصك تاخديهم كاملين باش تاخدي جميع الالوان. هما دايرين 3.75 اورو، غير هي صراحة زوينين. بالنسبة للماسكارا شوفوا البنات، بالنسبة للماسكارا هما كلهم زوينين، ولكن اللي جربتها وعجبتني بزاف هي هاد الصفرة، هاد الصفرة هذه البنات انا هي اللي صراحة عجبتني احسن منهم كاملين. وانتم عاوتاني كل وحده والراي ديالها، تقدروا كل وحده تخلي لنا في التعاليق يعني اللي عجبتها. المهم بالنسبة لي انا صراحة هاد الصفرة هذه زوينة، وحتى الثمن ديالها جد مناسب. غادي نمشيو البنات للجهة ديال les fonds de teint. ديال بالنسبة للبنات اللي كيسولوا اين هي اللي زوينة، اين هي اللي حسن، اين هي اللي، كل وحده وكيفاش البنات، كل وحده والبشره ديالها شنو كيجي معاها، كل وحده وكيفاش. بالنسبة لي انا والله البنات الا كناخذ ارخص وحده، والله كناخذ البنات ارخص وحده اللي هي هذه، زوينة بزاف صراحة فنه. انا هذه هي ارخص وحده، كنت كناخذ هذه حتى هي زوينة، ولكن من بعد والله العظيم البنات الا بقيت كناخذ هذه. وزوينه فنه، كتغطي، ما كتخليش ديك القشور، ما كتكونش ناشفة بزاف، ما كتخليش ديك القشور في الوجه. صراحة زوينة بزاف. بالنسبة للبنات.